وأسلم على النبي الأمي الذي قال عنه ربه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إخواني البررة، رئيس الاحتفال المؤقر وزملائي في الدروس وأساتذتي الأعزاء، إني في لهف واشتياق شديد إلى أن نتحدث بين أيديكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في أسلوب جيد وعبارات مختصرة، فالرجاء منكم جميعا أن تسمعوا إلى خطبتي. إخواني في الله، إن النبي صلى الله عليه وسلم ابتعثه الله القادر المقتدر إلى العالم بأسره لهدف أن ينجي الناس المغضوب عليهم والضالين من الطريق المستقيم، ويهديهم إلى دين الرحمة، الدين الحنيف. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء، عليهم ألف تحية وسلام. تولد نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة الواقعة بالحجاز في سنة 570 بعد المسيحية، وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، هي أفضل قبائل العرب في الموطن والمسكن، في المأكل والمشرب، في الرؤية والفكرة. ارتحل والده عبد الله بن عبد المطلب في ذمة الرحمن والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم السادسة من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله تعالى، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 8 من عمره انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله تعالى، فكفله عم النبي الكريم أبو طالب. إن الرسول الأعظم اشتغل بالرعي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في التجارة والمال، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها وأرضاها الظن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارج مكة من كل عام شهرا كاملا. أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه في حراء وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول الله عز وجل ذكره وعلى شانه في سورة القدر إيضاحا بهذا الأمر الجليل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعد هذا الوحي الرباني من الله تعالى بدأ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن يدعو قريشا إلى دين الحق، دين الإسلام، واستمر في دعوته أكثر من 10 أعوام. ولكن حينما كثر أذى الكفار والفجار واشتد تعذيبهم هجر النبي صلى الله عليه وسلم مع من نحى نحوه من الصحابة الكرام إلى أرض المدينة المقدسة. هذه الهجرة صارت سببا واحدا لانتشار الإسلام في شبه الجزيرة العربية، فانتقل الإسلام إلينا كابرا عن كابر، فهذه نعمة الإسلام التي وصلت إلينا فنشكرها ولا نكفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.